لو قلت ليك اكتب لي كود بيحسب السكوير روت يعني الجذر التربيعي لرقم معين، لو مش عارف يعني ايه الجذر التربيعي ولسه ما اخدتوش في المدرسة، دي حاجة كده رياضية بنقدر نجيب قيمتها عن طريق حسابات معينة. طب انا مش عارف الحسابات دي، اعمل ايه بقى؟ الجافا سكريبت قالت ليك ما تفكرش وتتعب نفسك، كل بس اللي عليك انك تكتب math.sqrt اختصار لسكوير روت، وبعد كده تفتح قوسين وتكتب فيه الرقم يا سيدي اللي انت عاوزه، وهي هتطلع ليك الناتج على طول. هنروح هنا كده في الكود نكتب math.sqrt ونكتب اي رقم احنا عايزينه وليكن 16. نروح نطبع الكلام ده على الشاشة. يلا نعمل سيف ونعمل رن للكود ده ونشوف هيطلع لينا ايه. زي ما انتوا شايفين طلع لي 4، يعني حسب ليا السكوير روت يعني الجذر التربيعي لرقم 16 وطلع ليا الناتج على طول من غير ما اعمل انا اي مجهود خالص. ايه بقى اللي حصل ده؟ اللي حصل ده حاجة اسمها فانكشن، وهو ده موضوع حلقتنا النهاردة. يلا بقى نبدأ الحلقة. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، معكم صفاء الشافعي. عاملين ايه؟ يا رب تكونوا بخير. مستعدين نبدأ؟ يلا بسم الله. حلقة النهاردة بتتكلم عن حاجة اسمها فانكشن، ودي عبارة عن خلاط ببعت ليه الفاكهة يخرجها ليه عصير. طب الخلاط اشتغل ازاي؟ وضرب الفاكهة ببعضها ازاي؟ وخرجها لينا عصير ازاي؟ ملناش دعوة. هو ده دور الفانكشن بالظبط، عبارة اني بدخل ليها معطيات يعني input، وهي بتخرج ليا output يعني نتيجة، من غير ما نتدخل ومليش دعوة ده حصل ازاي. ده كده اسمه built in function، يعني فانكشن جاهزة مبنية في الجافا سكريبت، انا بستخدمها على طول من غير ما اتعب نفسي واقعد افكر هي شغالة ازاي، طب الكود بتاعها مكتوب ازاي. لا، روحي استخدمها على طول وهي هتطلع ليك النتيجة. انا كل اللي علي اعمله اني انادي عليها واقول لها يا فانكشن. طب هو ده برضو يصح؟ تخيل انت كده بتنادي على واحد صاحبك، هتقف في وسط الشارع وتقول له يا انسان، ولا هتنادي عليه باسمه وتقول له مثلا يا يوسف؟ يبقى كده كل فانكشن لازم يبقى ليها نيم يعني اسم عشان تقدر تناديها بيه. يلا بقى نروح نشوف ازاي هنقدر نعمل ليها كول. نتخيل ان احنا معانا فانكشن اسمها وليكن ساين. كل اللي عليك انها تكتب اسم الفانكشن دي وتبعت ليها الارجيومنت بتوعها. الارجيومنت ده اللي هو الداتا اللي الفانكشن دي محتاجاها عشان تعرف تطلع عليك اوتبوت يعني تطلع عليك نتيجة. وليكن الفانكشن بتاعتنا اسمها ساين بتجيب لك الجا، يبقى انت كده المفروض تبعت ليها الزاويه وهي هترجع ليك القيمه بتاعتها. طب بقى تخيل ان انت معاك فانكشن، الفانكشن دي بتاخد اكتر من حاجه، هتروح تكتب اسمها وتبعت ليهم الحاجات بس تفصل ما بينهم بكوما. زي مثلا الفانكشن بتاعه الباور دي كده بتاخد الرقم وبتاخد الأس بتاعه، وكده هتطلع لك النتيجة 5 أس 2، 5 باور 2. الفانكشن دي كده هترجع ليك وتقول لك النتيجة 25. بعد كده تاخد الحاجة اللي الفانكشن دي هترجعها وتروح تسجلها في variable زي ما مكتوب في الكود كده، عشان بعد كده بقى تعمل بالفاريبل ده اي حاجة انت عاوزها، تطبعه مثلا على الشاشة، تبقى كده طبعت قيمة الفانكشن، او تروح مثلا تزود عليه رقم، تنقص منه رقم، تعمل فيه ما بدالك. يبقى كده الفانكشن دي رجعت لك 5 أس 2 بكام؟ 5 باور 2، رجعتها لك وانت رحت سجلته بالفاريبل اللي اسمه اكس. تقدر بقى دلوقتي تعمل بالفاريبل اللي اسمه اكس اي حاجه انت عاوزها. شايف الاله الحاسبه اللي قدامك دي؟ تخيل مثلا ان احنا عاوزين نعملها في الكود. طب حاجه زي الساين نعملها ازاي؟ طيب الكوزاين نعملها ازاي؟ طب التان، طب اللوج، طب اللينس، الحاجات دي كلها انا اعملها ازاي في الكود؟ ما تتعبش نفسك، الجافا سكريبت قالت لك ما تفكرش كتير وتتعب نفسك، استعمل بيلد ان فانكشن من الفانكشن اللي عندي. تعالوا كده اخليكم كلكم تقدروا تعملوا الحاجات دي كلها بمنتهى السهوله. هنيجي هنا في الكود كل اللي علينا نعمل نقول ماث دوت ساين ونبعت لها اي رقم احنا عايزينه وليكن 60. انا كده كتبت اسم الفانكشن وفتحت قوسين وبعت لها الارجيومنت بتاعتها يعني الحاجات اللي هي محتاجاها عشان تعرف تشتغل. الفانكشن دي كده هترجع ليا ناتج، نروح مثلا نسجله في فاريبل وليكن ساين. خلاص تمام. طب لا، انا عاوز احسب الكوزاين. خلاص هنعمل فاريبل ونسميه كوزاين عشان يستقبل ليا اللي هيرجع من الفانكشن، وبعد كده نكتب اسم الفانكشن math دوت كوزاين ونبعت ليها الارجيومنت اللي هي عاوزاها يعني الداتا اللي هي عاوزاها عشان تعرف تشتغل. وليكن مثلا هبعت لها رقم 90. كده خلاص الفاريبل اسمه ساين متخزن فيه قيمة الساين بتاع رقم 60، لكن كوزاين متخزن فيه قيمة الكوزاين بتاع
90. طب لو لا احنا عاوزين مثلا نحسب اللوغاريتمات، انا مش عارف يعني ايه لوغاريتمات، ما تتعبش نفسك. يعني ايه الكلام ده؟ الجافا سكريبت بتقولك بمنتهى السهوله روح بس اعمل فاريبل وخزن فيه اللي هيرجع لك من ماس دوت لوج، واكتب اي رقم انت عاوزه وليكن 1000. كده خلاص لوج بقى متسجل فيه الناتج بتاع اللوغاريتمات رقم 1000. يلا بقى نروح نطبع الكلام ده على الشاشه. هنطبع الساين والكوزاين واللوج. يلا نعمل سيف ونتفرج. زي ما انتوا شايفين اهو طبع علينا النواتج على الشاشه، شغاله لوحدها من غير ما احنا نتدخل. هي شغاله ازاي؟ طب هو انا كمان ما اقدرش اعمل فانكشن خاصه بيا انا واديها لاي حد يستخدمها على طول من غير ما هو كمان يتدخل؟ انا عاملها من جوه ازاي؟ الاجابه انت كمان تقدر تعمل الفانكشن الخاصه بيك. يلا بقى نروح نشوف نقدر نعمل حاجه زي كده ازاي. ده كده الكود اللي انا هكتب بيه الفانكشن. كلمه فانكشن دي معناها انا بقول له انا هعمل فانكشن خاصه بيا انا، لكن بقى الكلمه المكتوبه باللون الاصفر دي اسم الفانكشن. تقدر تكتب اي اسم انت عاوزه، بس طبعا تحاول على قد ما تقدر يكون الاسم ده معبر عن الحاجة اللي الفانكشن دي بتعملها. بعد كده نفتح قوسين. الحاجة اللي مكتوبة جوه القوسين باللون البرتقاني دي الانبوت اللي داخل الفانكشن، بيبقى اسمه بارامتر. لو هبعت للفانكشن اكتر من بارامتر طبعا هفصل ما بينهم بكوما، وبعد كده راح فتح كيرلي براكتس وكتب جواها كود. الكود ده الحاجة اللي الفانكشن دي بتنفذه، وبعد كده كتب كلمة ريتيرن ورجع الحاجة اللي الفانكشن دي بترجعها. هو كده كاتب كود لفانكشن بتتشيك الرقم ده is even ولا لا، الرقم ده زوجي ولا لا. دخل بعد كده عمل فاريبل وسماه وليكن فلاج، وعمل بقى تشيك لو الاكس دي مودولس 2 equal 0 حط لي في الفلاج ده true، لكن لو لا حط لي في الفلاج ده فولس. وبعد كده عمل ريتيرن للفلاج. لو كان الرقم ده زوجي يبقى هو كده هيرجع للي عمل كول للفانكشن دي ترو، لو كان الرقم ده فردي هيرجع للي عمل للفانكشن دي كول فولس. ازاي بقى نقدر نعمل كول للفانكشن؟ لو فرضنا برضو ان احنا معانا الفانكشن اللي اسمها is even وانا عاوز اعمل ليها كول بنفس الطريقه بالظبط اللي احنا لسه شارحينها قبل كده. هكتب is even يعني هكتب اسم الفانكشن وبعد كده افتح اقواس وابعت ليها الارجيومنت بتوعها، يعني الانبوت اللي هي عاوزاه عشان تعرف تشتغل. ناخد بقى كده بالنا من ملحوظة مهمة، يبقى الفانكشن بتاخد بارامتر، لكن انا لما باجي بنادي عليها ببعت ليها ارجيومنت. خلاص فهمنا الفرق بين كلمة بارامتر وارجيومنت. البارامتر الحاجة اللي الفانكشن من فوق بتاخدها، الارجيومنت الحاجة اللي انا من تحت ببعتها للفانكشن. يلا بقى نروح نطبق الكلام ده في الكود. هنروح بقى نعمل في الكود فانكشن. انا كده بقول له خلي بالك احنا هنعمل فانكشن خاصة بينا احنا، وليكن مثلا هسميها GPA، ودي هتبقى مخصصة ان هي تقول التقدير بتاع الطالب ايه هو. كل بس اللي عليها ان هي تاخده درجة الطالب. وبعد كده هنروح بقى نفتح قوسين ونكتب جوه القوسين دول الفانكشن بقى ذات نفسها شغالة ازاي. اول حاجة هنروح نعمل variable ونسميه GPA ونحط فيه دبل كوتيشن فاضي، يعني خلينا الفاريبل ده نوعه string بس ما كتبناش جواه اي حاجة خالص. نروح بقى نعمل تشيك على درجة الطالب دي، لو هي اكبر من 85 روح بقى اطبع لي في GPA، روح بقى حط لي في GPA A+. طب لو لا اكبر من 75 روح بقى حط لي في GPA B. طب لو لا اكبر من 65 روح حط لي في GPA C. طب لو لا اكبر من 50 روح حط لي فيها D. لو else روح حط لي فيها F. وبعد كده اعمل ريتيرن لقيمة GPA ايا كانت هي كانت بكام. يلا بقى نروح نعمل كل الفانكشن دي ونتفرج. تعالوا كده نكتب console.log ونطبع على الشاشة اللي هيرجع لنا من الفانكشن بتاعة GPA ونبعت ليها مثلا درجة الطالب وليكن 60. يلا بقى نعمل سيف ونتفرج في الرن. زي ما انتوا شايفين طبع لينا دي. افرض انا بقى دلوقتي عايز اعرف درجة طالب تاني وليكن مثلا الطالب ده جايب 70، مش محتاجة بقى اروح اكتب كل الكود اللي انا كاتباه فوق تاني. لا انا كل اللي عملته كتبت بس اسم الفانكشن وفتحت اقواس وبعت ليها ارجيومنت. الارجيومنت المرة دي ايه هما؟ حاجة واحدة بس اللي انا بعتها هي درجة الطالب، والفانكشن هتروح تعمل من فوق حساباتها وترجع ليا النتيجة.
تعالوا كده نخزن الكلام ده في variable وليكن مثلا G1. وتعالوا كمان نروح برضو نعملها بس الطالب جايب 80 ونخلي دي G2. وبرضو كمان تعالوا نعملها على طالب تالت جايب بقى المرة دي 90 وخليناها G3. ويلا بقى نروح نطبع G1 وG2 وG3 ونتفرج قيمتهم هيبقى جواها كام. زي ما انتوا شايفين فيهم C B A بلس. يبقى احنا كده عرفنا استخدامين للفانكشن. اول استخدام ان انا اقدر اكتب الكود الخاص بيا انا واقدر بعد كده ابعته لاي حد يستخدمه على طول وهو ملوش دعوة خالص انا كتبت الكود ده ازاي. لا، هو كل بس اللي عليه انه هيبعت لي انبوت وانا هرجع ليه الاوتبوت من غير ما يتدخل في الكود جوه مكتوب ازاي. ده ممكن يساعدكم لو انتوا اكتر من حد شغالين مع بعض في نفس التيم بتكتبوا كود واحد ان انتوا تقسموا الشغل على بعض، كل واحد ياخد حتة ومحدش ليه دعوة التاني عمل شغله ازاي. تاني بقى استخدام للفانكشن معانا ان احنا مش محتاجين نكرر الكود. شايفين انا استخدمت الفانكشن بتاعه الGPA اللي بتقولي درجة الطالب اكتر من مرة والطالب درجته 60، مرة هو 70، مرة هو 80، ومرة هو 90. بس الكود بتاع الفانكشن كاتباه مرة واحدة بس ومحتاجتش اعيده اكتر من مرة. فدي كده ميزة تانية في الفانكشن. وما تقلقوش مش دول بس الميزتين بتوع الفانكشن. من اول الفيديو الجاي ان شاء الله هتلاقوا نفسكم ما بتعرفوش تكتبوا اي سطر في الكود من غير الفانكشن وهتقدروا كده تقولوا ان هيبقى الله الوطن ثم الفانكشن. حاجة بقى مهمة كمان لازم تعرفوها في الفانكشن، ركزوا كده على الكود اللي قدامكم ده. لو ملاحظين مفهوش كلمة ريتيرن، يعني الفانكشن دي ما بترجعش ليا اي حاجة. لا، هو دخل جواها نفذ حاجة معينة، طبع ليا اسمي وشعار القناه وقال ان احنا في الرحله التانية وقال ان دي الرحله الخاصه بلغه الجافا سكريبت وما رجعش اي حاجه خالص لليوزر. لا، الفانكشن راحت نفذت حاجه معينه وبس. ولو كمان ملاحظين ان هي ما بتاخدش انبوت، انا فتحت القوس وقفلت القوس من غير ما ابعت ليها اي حاجه خالص، يعني هي مش مستقبله مني حاجه زي كده. بقى ازاي اعمل لها كل اللي عليك هتعمل كده، هتكتب اسم الفانكشن وتفتح القوسين فاضيين وبعد كده تعمل سيميكولوم. هو كده دلوقتي هينادي الفانكشن هتروح تنفذ الحاجة اللي موجودة جواها وبس وتخلص الفانكشن على كده من غير ما ترجع عليك اي حاجة خالص. واجب بقى الدرس ده وهو انك كل المسائل اللي اخدناها في كل الدروس اللي فاتت عليك انك تحلها تاني، بس المرة دي تحلها على هيئة فانكشن. وبس كده نكون وصلنا لنهاية حلقتنا. نستعد بقى عشان من اول الحلقة الجاية عندنا شغل كتير قوي. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.